بونجور تو الموند. اليوم جبت لكم اون دوزيام روسيت تاع القريوش. شفتوا ديجا معنا خدمنا اون فيديو، خدمنا القريوش خدمناه بالخميره الخبز وزدنا له لا لوفور شيميك. هنا جبت لكم طريقه واحده اخرى يجي تاني بنين، يجيكم بزاف ساهله. الوغ شوفوا معايا لي زانغريديون او ميم طون نخدم او ميم طون نقول لكم لي زانغريديون. هنا في الريسيبيون عندي 250 غرام تاع فارينه، انا ندير نص رطل ولا ديروا رطل فارينه نتوما توجور ديروا فوا دو. الوغ 250 غرام فارينه. عندي لا مارغارين، عندي 65 غرام تاع لا مارغارين دوبتها شويه، هي دايبه شويه. وهنا عندي 15 غرام تاع المارغارين دو فيتاج، هنا تاني دوبتها. الوغ لا مارغارين دو فيتاج نخلطها مع لا مارغارين اللي قلنا 65 غرام. نديرو لا بانسيت سال، لازم نديرو بانسيت سال باش العجينه تاعنا ما تجيناش صامته. هنا ندير لا لوفور شيميك، ندير على راس مغرفه تاع قهوه، ولا درتو رطل فارينه ديرو ان كوييره كافي تكون معمره. ونديرو مغرفه تاع قهوه سكر، ونزيد مغرفه تاع قهوه فينيغر بلون، ونزيد مغرفه تاع قهوه مزهر. بيان سور كي ديروا رطل فارينه خدموا بالمغرفه تاع ماكله. نخلط لي زانغريديون تاوعي. هنا نحط لو غرا ديالكم ما لازمش يكون سخونه. هنا نبسس، ندخل بيان لو غرا في الفارينه تاعي. هنا نزيد لافاني، انا لافاني نديرها في لاباط تاع قريوش باش تمدنا البنه. الوغ هنا نطم لاباط تاعي، نحط الماء بشويه بشويه. هنا لاباط تاعكم ما لازمش تكون جاريه، ما لازمش تكون بزاف تلقى روحها. الوغ شوفوا معايا. هنا كي نشوف لاباط تاعي بدات تنضم، هنا نحبسوا الماء. لاباط ما تعجنوهاش، طموها بركه سينو تجيكم الاستيك. فوالا شوفوا تتحصلوا على هاد لاباط تجي يابسه شويه شاده روحها، ما لازمش تكون طريه باش تجينا سهله كي نخدمو. الوغ لاباط تاعي هنا نقسمها على زوج. فوالا ونغطيها. لاباط تاع قريوش لازم تريح، دوك نخليها تريح واحد نص ساعه حتى لساعه. كي تعطوا لها وقت تاع الراحه لاباط تاعكم تولي طريه. على بها قلت لكم ما لازمش تشمخوا بزاف لاباط تاعكم، لازم غير تشوفوها طمت لكم لاباط تحبسوا الماء. الوغ دوك هكذا نخليها تريح ساعه، على ساعه نولوا لكم ان شاء الله. فوالا ولينا لكم. هنا نحل لاباط تاعي، نحلها بالطوله. الوغ نحكم مايزينا. فوالا ونطوي. فوالا وندير هنا من الفوق. علاش نديرو المايزينا؟ المايزينا تعاونها القريوش تاعنا يجي بيان فيتي. فوالا ونحلها شويه. فوالا ونحكم الماشينه تاعي. هنا نبدا في نيميرو 1. نزيد ندير مايزينا. ونغلقها.
نحلها شويه بالحلال باش ما نخسرش الماشينه ديالي. ونزيد ان دوزيام فوا نحلها في الماشينه، نديرها في نيميرو 1. فوالا شوفوا انا غوماركيتو شغل العجينه تستعجلنا كي درتها زوج خطرات في الماشينه. شوفوا لاباط تولي ليس. دوك هنا نديرها في نيميرو 2. هنا لاباط تاع الكريوش ما لازمش تكون رقيقه بزاف، نديروها 2 حتى ل 3 ملم. هنا نقطعها على زوج باش تجيني سهله. هنا حنحلها في نيميرو 3. فوالا انا نزيد نحلها شويه بالحلال. هنا لازم ما تكونش رقيقه العجينه تاعكم. فوالا شوفوا كيفاش تكون، ما تجيش بزاف رقيقه، 2 حتى 3 ملم. الوغ هنا لي شوت هادوما خليهم يريحوا واحد 10 دقائق، ومن بعد طموهم خدموهم مع العجينه جديده. العجينه غطيوها سينو تنشف لكم. الوغ تحبوا الكريوش تاعكم يكون كبير ولا صغير كيما تحبوه. الوغ شوفوا الموديل اللي حنديرو اليوم. ندير دي بوندولات شويه عرض، نحل الاولى، الثانيه، الثالثه، رابعه، خمسه، والسادسه نقطعها، لا سيزيام نقطعوها. فوالا نحلوهم باش يجونا ساهلين. الوغ تبعوا معايا كيفاش ندير. نرفد وحده بوحده، نرفد وحده ونخلي وحده، نرفد وحده ونزيد نخلي وحده، ونرفد وحده ونزيد نخلي وحده. الوغ شوفوا عندي 3 منا و3 منا، ومن بعد نشد هادي اللي تجي من تحت، نشد لا بوينت ونلصقها في لا بوينت اللي تجي من الفوق، نلصقها مليح نزيرها بيان. ومن بعد صبعي هذا ندخلو مع صبعي لاندكس. فوالا ومن بعد نجيبها هذيك العجينه اللي لصقتها نجيبها ونديرها هكذا. فوالا نتحصلوا على هذا الموديل بيان سور سيغمور. نجيب البلاطو تاعي شوفوا باش تشوفوا نديرو على شكل ورده. فوالا هذا هو الموديل اللي حنديرو معكم اليوم. نزيد نوريكم باش تفهموا مليح. والسادسه نقطعها. فوالا هنا شوفوا لي بوندولات تاعكم ديروهم شويه عرضه، ما ديرهمش رقاق. وكما قلت لكم العجينه حلوها 2 ملم حتى ل 3 ملم، ما لازمش تكون رقيقه باش يجيكم الفيتاج. الوغ شوفوا تبعوني مليح. نحكم لاندكس تاعي، وحده نجيبها وحده نخليها، وحده نجيبها وحده نخليها، وحده نجيبها وحده نخليها. شوفوا 3 منا و3 منا، دخلت لاندكس تاعي. دوك نحكم لاباط اللي يجي من تحت في لا بوينت نلصقها مع لاباط اللي يجي من الفوق في لا بوينت. شوفوا شوف نلصقها مليح. ومن بعد صبعي هذا ندخلو في الوسط، ندخلو معاها. شوفوا كيما راني دايره لاندكس مع لو بوس، ومن بعد نشد هنا لاباط وين زيرتها وين نجيبها هنا في الوسط. فوالا وبيان سور سقموها. فوالا نزيد ندير معاكم باش تفهموا مليح. الوغ شوفوا معايا
الاولى نرفدها، الثانيه نخليها، الثالثه نرفدها، الرابعه نخليها، الخامسه نرفدها. نخدم بالاندكس 3 منا و3 منا. نشد هذه لا بوينت من تحتها مع لا بوينت الفوقانيه، ندخل لو بوس تاعي مع الاندكس، نشد هذيك لا بوينت ونجيبها هكذا. فوالا تحصلوا على هاد القريوش يجي شباب وبريزونطابل. فوالا دوك هكذا نكملهم كامل وتشوفوا معايا كي نقليوهم ان شاء الله. الوغ هنا حطيت الزيت تاعي، شوفوا نحط السمن باش يمد لي البنه بركه، باش القريوش تاعي كي يتقلى يزيد فيه البنه. فوالا دوك هكذا الزيت تاعي نخليه يسخن على النار متوسطه، ما ديروش نار قويه وتنقصوا لها النار، شعلوه على النار متوسطه وخلوه الزيت تاعكم يسخن بعقلو. الوغ لو طون يسخن الزيت تاعنا سي بون، سخنت معايا الزيت. فوالا ونحطها، شوفوا غير تبدا تطلع للفوق، شوفوا تتنفخ الله يبارك. انا غير نشوفها طلعت لفوقها وتنفخت، نبدا نحط لها الزيت من الفوق. فوالا ونخليها تتحمر، كي نشوفها تحمرت من تحتها نقلبها تزيد تحمر من الجهه الثانيه. غير نشوفها تحمرت لي نرفدهم ديريكتومون نحطهم على لو بابي باش تشرب بيان هذاك الزيته. هنا تحمرت من تحت، بسم الله نقلبها. فوالا نشوفها ولا تحمرت من تحت، نزيد لها شويه مازالها. فوالا نقطروا من الزيت ونحطها ديريكتومون فوق لو بابي ابسوربون. بسم الله. كي نشوفها طلعت للفوق وتنفخت، هنا نحط الزيت من الفوق. كي نشوفها خدات تحميره من تحت نقلب القريوش تاعي يزيد تحمر من الجهه الثانيه، ونكمل نقلي كاع القريوش ديالي وان شاء الله تشوفوا معايا في طبق التقديم. فوالا فوالا شوفوا القريوش تاعنا. هاد لاباط تاع قريوش اللي عطيتها لكم بزاف بنينه سهله تمتم توجدوها. انا خدمت ب 250 غرام تاع فرينه، في صندوق الوصف نحط لكم لي زانغريديون كي تحبوا تخدموا برطل فرينه. يجي بزاف هايل هاد القريوش يتنفخ، شوفوا الله يبارك الحبه كيفاش تنفخ ويجي بيان مورقه. شوفوا كي تقليو القريوش تاعكم حطوه في بابي ابسوربون باش يشرب بيان هذاك الزيت. شوفوا شوفوا نحل لكم وحده باش تشوفوها. شوفوا يجي مقرمش، شوفوا ويطيب بيان داخل. شوفوا يجي الفايتيه ديري مايزينا هي تمد لها داك الفايتاج. انا قريوش كي نجي ناكلو اللي نديرلو العسل، بصح انا ما ندخلش الحبه تاع قريوش في العسل، ديروا في بالكم يتفتت يتكسر لكم. نرفد الحبه وندير لها العسل، ما لازمش يكون سخونه، لازم يكون تياد. نعسلو هكذا، نحط القريوش تاعي نفرشو كيما راهو هكذا ونرفد بالمغرفه ونعسلو، وبيان سور نديرو الجلجله المحمص. فوالا هذا هو القريوش اللي درت لكم معكم اليوم. سي لا دوزيام روسيت اللي خدمتها معكم، ان شاء الله تكون عجبتكم لا روسيت تاع اليوم. اي كوم توجور نقول لكم ديروا جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.